السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بالصحة والعافية. اليوم جيت نقدم معكم الزبدة البلدية، كتجي خطيرة بزاف. بالحكم ديالي انا ما عايشش في المغرب، يعني كنلقى صعوبة بزاف باش نلقى الزبدة بلدية. ماشي كنلقى صعوبة، ما كنلقاهاش كاع الزبدة بلدية. وقررت بانني نديرها في الدار. وبصراحه غير جربتها، ما كنتش متوقعه بانها غادي تصدق ليا، ولكن جات خطيره، يعني جات رائعه. من تما ما بقيتش كنستغنى عليها، يعني ديما عندي الزبده بلديه في الدار. يعني كديريها لراسك وكتعرفي كيفاش، يعني شنو فيها وباش دايراها. يعني كتجي خطيره بزاف. نخليكم مع المقادير. كيف ما كتشاهدوا معنا عندنا مقادير واحده هي القشطه الطريه. درت لترو ديال القشطه الطريه. انا استعملت هاد الماركه هادي، يعني القشطه الطريه اللي كتكون طريه، يعني اللي كتكون في الثلاجه، يعني راه كتلقاوها في السوبر ماركت في الثلاجات. يعني هذيك هي اللي استعملت انا الطريه. كيف ما كتشاهدوا معنا هي فيها شويه ديال الخدمه، يعني كتبقى تطرب بزاف، يعني كتطرب تقريبا واحد نص ساعه، ويعني وانت كتطرب. يعني كيف ما كتشاهدوا معايا انا الفيديو راه مزربه، يعني راه زربته شويه باش ما نطولش الفيديو بزاف. هي راه اصلا خاصها تبقى تطرب حتى تتعزل. يعني كتعزل الزبده وكتعزل الماء بوحدو. يعني كيف ما كتشاهدوا يعني كتطرب بزاف، يعني خاصنا نطربو. يعني نخليكم مع الفيديو. يعني غادي نبقى نطرب. يعني بصراحه كان عليا نديرها في الباطوغ، يعني من الاحسن. يعني من الاحسن نديريها في هذيك اللي كطرب بوحديتو. يعني ما كتبقاي شاده في يديك، ثقوا بيا. يعني نص ساعه يعني شويه صعيبه، يعني كتبقى تطرب بزاف. كما كتشاهدوها يبدا اللون ديالها كيتبدل. يعني بدا اللون ديالها كيصفار كيف ما كتشاهدوا. يعني هنا راه قربت توجد. وانا كنطرب، يعني ما كنحبش من التطراب. كنطرب يعني راكم كيف ما شفتوا كتعيا ليا يدي اليمنيه كندوزها لليسريه، كتعيا لليسريه كندوزها اليمنيه. يعني واخا فيها تماره بزاف، ولكن ثقوا بيا يعني تستاهل. كتجي رائعه بزاف. كيف ما كتشاهدوا معنا ها هي تعزلات. كيف ما كتشاهدوا واخا هكاك ما غاديش نحبس من التطراب، غادي نبقى نطرب. كيف ما كتشاهدوا ها هو الماء ديالها كيتعزل. غادي نبقى نطرب واخا هكاك حتى تولي لنا بحال الشكل ديال العجينه، يعني حتى تتجمع. وعلى فكره هاد الماء انا ما غاديش نلوحو، يعني راه استعملته في كيكه. يعني يمكن لكم تستعملوه في اي حاجه بغيتو. يعني راه هو حليب، فهمتي؟ راه حليب. كيف ما كتشاهدوها هي تجمعات عندي. كنحيدها بحال هكا، كنجمعها مزيان بيديا. كنخرج منها الماء اللي فيها مزيان بهذه الطريقه. يعني شميتها ريحتها خطيره، يعني ريحتها زوينه بزاف. كيف ما كتشاهدوا يعني غادي نحيدها بحال هكا مزيان. غادي نحيد منها الماء.
كيف ما كتشاهدوا معايا. ها هي وجدت كيف ما كتشاهدوا، يعني كتجي رطبه. على فكره انا راه غسلتها، يعني حطيتها تما، ولكن خويت عليها ما بارد، يعني غسلتها. ولكن الفيديو انا تقطع ليا، يعني انا كتحاب لي بانني كنصور ولكن ما صورتش. يعني خاصكم من ديروا هاد الطريقه هكا، يعني غسلوها بالماء صافي وعصروها مزيان وديروها في الطويصه وديروها في الثلاجه، يعني يتقدموها مع المسمن مع البغرير. انا كتعجبني حتى مع البغرير مع الحرشه، كتجي زوينه بزاف. كيف ما كتشاهدوا ها هي الزبده ديالي. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم، ما تنسوش الاشتراك في القناه ديالي، ما تبخلوش عليا بلي لايك ديالكم وبالكومنتير، راه كيعجبني بزاف الحال ملي كتخليو لي الكومنتيرات ديالكم.